السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا ملاح. Bon، جيت نحكي على ال live تاع البارح. شفت بزاف les records وشفت بزاف ناس كيما يقول لك يستهزاو بالبكاء تاعي كي كنت انا نبكي. صح، الحاجة الاولى، انا كي بكيت ما بكيتش على مدامه راحت وخلاتني ولا حشتها لي، بكيت على عمره، على اعظم حاجة في الدنيا هذه تقدر ديرها وانت عايش. صح، حاجة ثانيه، ربي ما فيه غير الخير. Bon، انا ما كاش كيف نزيد نحكي لكم من الفوق واش راح يصرى، واش راح ندير، واش راح ندير. خليها في الستر. Donc اي حاجة كيما نقول لك، اي حاجة ينعمني بها ربي سبحانه خليها في الستر، لاني كنت داير في حسابي باللي الله سبحانه عز وجل كي ينعمني بكاش حاجة حاب نتقاسمها مع خاوتي، نبارطاجيها مع خاوتي. هو ماشي كلشي تبارطاجا معاكم، parce que كاين فيكم المليح وكاين الدوني. انا راني الحمد لله يا ربي، ربي جبر بخاطري، وعن قريب راح تشوفوا حاجة مفاجاة كبيرة بالنسبة للناس اللي تحبني، وتكون قنطه كبيرة و cauchemar للناس اللي تكرهني. خاوتي اللي وقفتوا معايا، الله يجازيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، الله يعطيكم الخير. وانا تبت الله عز وجل، ما تبتش الانسان ولا ما على بالي بحتى عربي. انا العرب ما على باليش كاع بهم، يدخلوا من يخرجوا من الناس، خليها تهدر. التوبة لله سبحانه عز وجل، والعمرة لله سبحانه عز وجل. وما انتم ربي دايركم باش تنقوا الذنوب الانسان، دايركم تهضروا في الانسان وتعيبوا على الانسان باش تنقوا له ذنوب comme la poubelle، حاشاكم حاشا السامعين. وكاين ناس اللي ربي دايرها باش تجبر خاطر الانسان وتفرح الانسان بكلمه طيبة، هذوك الناس في قلبهم الرحمة وفي قلبهم الايمان. ما نطولش عليكم، استنونا عن قريب. السلام عليكم.